السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. منذ آلاف السنين قبل تقسيم الأرض إلى قارات ودول كان يعيش الناس بلا قوانين مثل التي نراها اليوم، وكانوا يعيشون بقوانينهم الخاصة، فلا يوجد سلطة عليا، ومن يريد أن يفعل شيء منهم يفعله على الفور. والسؤال الذي يطرح نفسه: هل ذلك الوضع إذا كان موجود الآن؟ هل ستكون الناس في حرية أكثر وفي سعادة دائمة؟ وهل ستكون الضغوطات أقل؟ أم ستكون الدنيا فوضى عارمة وكل من يريد أن يفعل شيء يفعله؟ وفي ظل القوانين والقيود التي تفرضها كل دول العالم، هناك الآن مناطق على وجه الأرض لا تمتثل لأي قوانين. واليوم في هذا الفيديو سنتعرف على أماكن يعيش فيها الناس بلا قوانين. تتبع جزيرة بيتكارين المملكة المتحدة البريطانية، وعلى الرغم من أن الجزيرة تخضع لسيادة القوانين البريطانية رسميا، إلا أن هذه القوانين يتم تنفيذها طبقا لظروف الجزيرة، فسكان الجزيرة هم المتحكمون في تنفيذ القوانين الخاصة بهم بعيدا عن القوانين البريطانية. وكل ذلك لأن عدد سكان هذه الجزيرة حوالي 100 نسمة فقط، لذلك يتم تطبيق الحكم الذاتي بها، ويتم توليد الكهرباء بهذه الجزيرة من مولدات الديزل. هناك في العالم 7 قارات. هل تصدق أن هناك قارة بالكامل لا تتبع لأي قوانين؟ القارة القطبية الجنوبية يتم الحكم داخلها بمعاهدة أنتاركتيكا التي تم توقيعها 1961، وتقر هذه المعاهدة بأن المنطقة الواقعة جنوب خط عرض 60 تظل محايدة سياسيا، وليس من حق أي دولة أن تطالب بأي جزء من أراضيها، وعدم استغلالها لأي استخدامات عسكرية أو إنشاء أي قواعد عسكرية بها أو إجراء أي تجارب ذو طبيعة عسكرية. والمسموح به فقط على هذه القارة هي الأبحاث العلمية. وبسبب العزلة والملل في هذه القارة قد دفعوا بعض الأشخاص هناك على ارتكاب الجرائم، ونوعية الجرائم كانت مشاجرات أو تعاطي المخدرات أو قتل الحيوانات البرية. وبموجب معاهدة 61 للمتهمين الذين يرتكبون أي جريمة على أرض القارة خاضعين للعقاب من بلدانهم. والطريف هناك أنه يوجد أجزاء من هذه القارة دون أي مالك، مما يعني أنه يمكن للأشخاص أو الدول الذهاب إلى هذه المنطقة وإعلانها لهم، ولكن لا يفكر بذلك الكثير. فأقل درجة حرارة سجلت في العالم كانت في هذه القارة، وخصوصا في هذه المنطقة، والتي بلغت -89 درجة تحت الصفر. الولايات المتحدة الأمريكية تعتبر من أكبر دول العالم، فهناك على أرضها يوجد منطقة لا قوانين عليها، وهذه المنطقة تسمى مدينة الألواح الخرسانية. تقع هذه المدينة في صحراء قاحلة في جنوب كاليفورنيا، وبالرغم من أن هذه المدينة تابعة لولاية كاليفورنيا، إلا أن بسبب صغر حجمها وفقرها الشديد الولاية لا تهتم بها على الإطلاق. فقد بنيت هذه المدينة على بقايا سكنات عسكرية تخص الحرب العالمية الثانية، وسميت بهذا الاسم بسبب الألواح الخرسانية الضخمة المنتشرة في هذه المنطقة بعد إزالة السكنات. ويعرف هذا المكان بالملجأ للكثير من الناس الذين يريدون الهروب من القيود والالتزامات. وأول من سكن هذه المدينة هم مجموعة من العمال الذين بدأوا العمل في هذه المنطقة، ثم بعد ذلك أتى إليها مجموعة من المتقاعدين والفنانين وغيرهم. يسعى الناس القاطنين في هذه المدينة إلى الابتعاد عن ضغوطات الحياة في المدن الأخرى، فيوجد هناك في شوارع هذه المدينة الكثير من الفنون المختلفة، ويعيش سكانها في عربات متنقلة ومعسكرات وخيام. ومن يريد الذهاب للعيش معهم فلديه القدرة على ذلك بكل سهولة. وعدد سكانها 4000 نسمة في فصل الشتاء، و150 نسمة فقط في فصل الصيف، بسبب ارتفاع درجة الحرارة هناك، والتي تصل إلى 48 درجة مئوية. وتعتبر هذه المدينة إلى الآن خارج نطاق الخدمات المقدمة من الولاية، وغير خاضعة للرقابة على الإطلاق. فلا يوجد هناك كهرباء ولا مياه جارية ولا صرف صحي ولا جمع قمامة وخلافه، ولكن سكان هذه المدينة يولدون الكهرباء الخاصة بهم باستخدام الألواح الشمسية والمولدات. وأقرب مدينة طبيعية لهم هي بلدة ميلاند، والتي تبعد عنهم حوالي 6
كيلو ونصف، وهذه المدينة هي التي يعتمدون عليها في شراء كل احتياجاتهم في حياتهم اليومية. وتشتهر هذه المدينة بين سكانها بأنها آخر مكان حر على وجه الأرض. ينص قانون البحار في المياه الدولية بأن الدول البحرية لها حق التحكم بشكل أساسي في المياه الإقليمية بمسافة حوالي 20 كيلومتر من شواطئ الدولة، فالدولة لها الحق في تطبيق القوانين في هذه المنطقة واستخراج الموارد الطبيعية منها، والدولة هي المتحكم الوحيد فيها والمنظمة للمرور البحري بها وكذلك الجوي، فالبحر في هذه المنطقة جزء من الدولة، ويحق للدول البحرية امتلاك منطقة اقتصادية تمتد إلى 300 كيلو متر، ويقل هذا الامتداد إذا كانت الدول قريبة من بعضها، وتطبق قوانين الدولة في الممرات الإقليمية فقط ولا تطبق على الممرات الاقتصادية. ففي الممرات الاقتصادية يستطيع الاستفادة من الموارد الاقتصادية، لكن لا يستطيع أن يمنعوا سفن أو طائرات من المرور في الممرات الاقتصادية. وخارج الممرات الاقتصادية تعتبر هذه المناطق في المحيطات خارج حدود العالم، والتعامل مع المسائل القانونية شبه غير موجود في هذه المحيطات، فمن حق أي سفن أو طائرات في أي دولة بحرية المرور والطيران والصيد واستخراج الموارد الطبيعية من المياه الدولية. ولكن إذا ارتكبت جرائم في هذه المنطقة، في هذه الحالة تسود قوانين الدولة المالكة للسفينة أو الهيكل الذي تمت الجريمة عليه. ولكن برغم كل ذلك إلا أن في الواقع معظم الجرائم التي تتم في المياه الدولية تخلق حالة من الغموض والصعوبة في تطبيق القوانين في المياه الدولية، ولذلك تعتبر معظم المياه الدولية في محيطات العالم خارجة عن تطبيق القانون. تعتبر الصومال من أفقر الدول، وقد مرت بالكثير من الأزمات الإنسانية والسياسية سابقا، ففي يناير عام 1991 تم حل الحكومة المركزية، وقد مرت بعدد كبير من الحروب الأهلية، وقد زادت الفوضى منذ 20 عاما بشكل كبير، وقسمت الدولة إلى أكثر من منطقة، كل منطقة فيها لها قوانينها الخاصة. لكن بعض قادة الصومال قد بدأوا بمحاولة لم الشمل وإرساء النظام في الدولة، وفي عام 2012 شكلت حكومة فيدرالية وتم انتخاب الرئيس حسن شيخ محمود رئيسا للبلاد. ولكن رغم ذلك الأمر إلا أنه كان غير فعال بالصورة المثالية، ومفهوم الحكومة في نظام الدولة يعتبر اسم على الورق لا أكثر. فقد عانت الصومال كدولة وباقي دول العالم من مشكلة القرصنة البحرية، فقد انتشر الكثير من القراصنة الصوماليين في منطقة البحر الحدودية، ورغم أن الحكومة الصومالية تسعى للاستقرار والسيطرة على هؤلاء القراصنة، إلا أنه إلى الآن لم يقدروا على فعل ذلك بشكل كبير، فبغير الآمن أن تتواجد في هذه الدولة في الوقت الحاضر. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.